السلام عليكم متابعينا حبايبنا متابعين الخياط ابو احمد، يا رب صحة وسعادة وين ما تكونون. جوكي 3 خيط، جوكي 3 خيط 503. والله العظيم هاي تنطيها العزيز قلبك. هذا النسيج مالتها صلوات على محمد، ما يتميز عن الصناعي، والله العظيم ما يتميز عن الصناعي. الماكينة تحفة. طفت الكهرباء، اللهم صل على محمد وآله. جوك 3 خيط رهيبة، النظافة full full، يعني ايش قد ما تتخيلون نظيفة الماكينة. راح اخذكم بلفة عليها جولة، شوفوا لي اياها، شوفوا لي نظافتها. طبعا made in Japan الاصلي، يابان الاصلي جوكي. خل شوي نقرب لكم الفيديو، الكاميرا made in Japan، يعني 503، موديل 503. الماكينة حلوة، اللي موصيات على 3 خيط هذه بعد ما تتكرر غيرها، يعني فعلا لقطة. ليش؟ نظافة، اهم شيء الماكينة نظيفة. ثانيا النسيج مالتها جدا عجبني، يعني نسيجها هذا يعني رهيب، هذا كأنما مكاين صناعي، والله صناعي ما تطلع هيك. الماكينة نظيفة، 3 خيط جوكي، الجوكي ماركة يعني رهيبة. زين، فشي اكثر من روعة. انا هسه دا اصور ظلمة، يعني طفت الكهرباء بس عندي الامر طبيعي. ماكينة تحفة تحفة تحفة، يعني هسه دا نفتح لك دواخلها، السلستيل مالتها يلمع. صلوات على محمد وآل محمد. خلينا نفتح لك شوية، هذا نفتح الكيس، شوفون نظافة الدواخل مالتها. هذا السلستيل مالتها 3 خيط، فشي رهيب. بالعافية على اللي راح تكون من نصيبه، ماكينة أكثر من روعة. هذه دير بالك، يعني من تفتحين الباب لازم هاي العتلة تنزليها. شوفوا لي اياها، هذا النسيج صار اوضح بعد، نسيجها روعة روعة، يعني صلوات على محمد وآل محمد. هذا من هنا مستوى تعلين وتنصين، تتحكمين بالخيط. جوكي 3 خيط، فشي رهيب، يعني النظافة، السلستيل. والله ما اعيد الفيديو ولا اصوره بالاناره، الا اصوره وهي ظلمه، لان ماكينه هي مثل ما يقول يعني فارضه نفسها. الجوكي رهيب، الجوكي روعه. هذه الماكينه 3 خيط، نظيفه جدا، full مواصفات. كل اللي يحب هاي الماكينه يتصلون علينا، بالذات اخويا ابو علي من الكوت موصينا على ماكينه، وانا راح اتصل بيه، بس اللي يسبقه بعد هاي قسمه بيع وشراء. زين، هسه هذه نعوفها الجوكي. تعالوا جماعة 2 خيط، 2 خيط عندنا لكم براذر رهيبة، براذر رهيبة. هاي 2 خيط وهذا نسيجها، فشي أكثر من روعة، رهيبة جدا جدا، يعني نظيفة نظيفة الماكينة لوز. زين، إذا حابينها هاي 2 خيط، طبعا هذه full يعني نظيفة جدا. زين، ذن اثنينهن نظيفات، ومثل ما تعرفون يعني اسعار السوق والدولار، هذه الوجبة نبيعها على اسعارنا الطبيعية، اما الجديد لا راح تختلف اسعاره. فهذه فرصة. هذه بالنسبة للمكائن عندنا براذر، هذه 2 خيط اذا رايدينها، وعندنا هذا الجوكي. شوف هالجوكي، صلوات على محمد، يعني نسيج والله العظيم يبهر يبهر. تحياتي لكم اخوان، كل اللي يريد يتصل على الواتساب.